الا مكانكم خالي، بس حار مو طبيعي، الحار فد شي. شلونكم ياب؟ شلونكم dad؟ فديتكم يا عمري. تحياتي. اليوم خميس وميس وتطميس، اليوم الموافق المصادف 30 من تموز موز موز لعام 2020. يابا اليوم عرفات عندكم، كل عام وانتم بالف خير، وبكره عيدكم ونتمنى لكم صحة وعافيه، وبكره ايضا نعايدكم، وايضا اليوم نحتسي بيره بمناسبة عيدكم وعيادكم الحلوة، ونتمنى لكم صحة وعافيه ونشوفكم دائما. العفو. شنو هذا؟ ما تقولي شنو هاي مال الاحتساء، واحد يتريق. نشوفكم دائما حب وسلام، شكرا لكم. و فعلا بعد السباحة بعد خلقتي انقلبت، صرت اسود يابا. اريد اصير اشقر نبيبي. نعم ايضا نحتسي، وفعلا اليوم تقريبا ساعة وشوية سباحة وأيضا رياضة. أويلي يابا زيون الحجي، وأيضا عبوس الميساني وعادل نصير وهيثم جونر. هيثم حياتي عمري. عادل نصير وهلا وعلي عمر. أويلي اخ يا ربكم. يابا باعوا العالم يابا، شوفوا شلون قد حلو وعالم، وكذلك ايضا شوفوا شلون، وكذلك ايضا كلها تطلع زوارق وفد شيء الا مو طبيعي طبعا. أي كلها هاي الحوريات بالجنة، هي هاي الحوريات. بس عبالكم من يقشمركم انتو يقول لكم غير سوالف وهاي الامور الاخرى. طبعا شوفوا الناس شلون طالعه، وايضا نعم فديتكم وبالقلب خليتكم. هذا كلها زوارق، بس هاي الزوارق فلوس، يعني كل واحد لو يأجره لو هذا ما عندي طبعا. وايضا عندكم هناك على هذاك السايد كرة طائرة يسموها النهرية، ما شلون يسموها، كرة طائرة. نعم والله ربكم ايش قد احبكم، تحياتي فديتكم. حوالي خلصت يابا، هاي الثالثة. شنو بير ما نشبع، عطاشة عطاشة. درجة الحرارة عندنا 30 وش شي، ما دا اتحمل الحر، ما دا اتحمل. هسه لازم ارجع اسباح، كذلك ايضا كهرباء بابا. هاي يا صغار يا كبار ارموها هنا بالحاوية، لا تذبوها بالقاع، لا تذبوها. اعطيكم كل واحد ربع دينار، 1000 دينار. ذبوها على راسي بس لا تذبوها بالقاع يابا، عيب ما يخالف. نرجو من وزارة التربية هم مساعدة السوادس، وهم يعلموهم على هاي الشغلات، النظافة من الإيمان والوساخة. من السيد الشيطان وهكذا. نعم، خلينا نطلع اللوخ. شنو ميت من الجوع. واليوم ابيار هم عندي ونرجيله وشيبس وفستق، وناكل وندعي لكم. شو نسوي يابا؟ ما نقدر طبعا، لازم نحتفل ما طول هاليوم انتو عندكم والليلة عيد. اويلي يابا. روجات روجات. ها يابا، ويلي يابا. يابا ايش قد جماعتنا يهمبلون، ايش قد يهمبلون هم هنا وعاش، يعني يقول لك على قفا من يشيل، على قفا من يشيل، ويشوفوني وجها لوجه وما يفتحون حلقهم، وياخذ صورة وياي ويسلم علي واعرفه واعرفه منين. طبعا هسه لو الحكي عليه قمرق هم نقول بس ما عليه قمرق. لو عليه قمرق كان ما حد ما حكى. ليش نقول لكم ضرايب احسن على مو لا حد يهمبل ويكذب، وهاي ال block موجود، يحكي مرة مرتين ما يخالف، اي بس مرته غير يهدى، غير نطيح حبايه مال حصان. اويلي اخو عماد لو مصطفى الحجي، اويلي يابا اذا ما رجع المال 91 طبعا باباتي الا ترهم وياهم، كلها اتفاقيات اكيد. بس عاد شبعنا من الحكي. بعد هي القنوات مالتي شلون هذا غير اتفاقيات والطوبيه، وبعدين سووا وما سووا. لانه كلام اثر، وايضا الشعب العراقي صح طبعا فديتكم وبالقلب خليتكم. ويعني اليوم خميس وميس وتخميس وماكو الا اليوم نرجيله تفاحتين وفتشي يابا. طبعا اليوم النرجيله والبيره يا خميس يابا. اليوم اذا مو شيره مرجوعه يابا، يابا جنة الارض. حوريات، شوف الحوريات، هاي الجنة. ايش فيكم باباتي؟ غير هاي الجنة. حيدر ابو عباس حياتي، سجاد ساك صوتك ناصي، صي صي. هيثم جونير، شمر والعز معمر، مرتضى حسين، مرتضى حسن. سجاد يابا دعوفه للصوت مالتي، دعوفه خليك انت بالصوت مالتي. ثاني شنو يوسف عمر؟ ماكو عرق عروق. علي طارق اويلي يابا، حيدر ابو العباس ومرتضى حسن وعلي طارق، والله ربك ايش قد احبك يعني. مالك حسن، هيثم يابا موجود، والله موجود من امريكا. جونير، هيثم جونير يابا. منتظر مهدي، الله حيو. اخ يا ربك. سراج جيرماني، ايه. فديتكم شباب. شابات واحلى متابعين من الاناث والذكور، واي شخص وشخصه مكتوب ورا بالهوية مكتوب انثى او مكتوب ذكر، حتى لو عمره 50 سنة ذكر كر كر. طبعا ما مكتوب لا فحل ولا رجال ولا زلمة ولا كل شيء، ذكر. ولا تصير ذكر علي، مكتوب بالجنسيه يابا. نعم فديتكم. لازم واحد يمعود شي شكو بالبيت، فقور بالبيت، المهجوم قاعدين 24 ساعة، لازم نطلع نطوب. هذا يابا التيك توك وهو عبارة عن مصطفى الحجي ب 650. اريد توصلوا لي 1000، لانه اكو قنوات على اليوتيوب يبيعون متابعين او مشتركين، وايضا يبيعون قنوات ويسوون باسمي وباسم غير، وايضا ياخذوها ويبيعون ويستفادون، واحنا فاتحين حلقنا على الهواء. بعد لساني قد طويل. طبعا اضافة اكو شغلة، وهي شغلة التيك توك. اكو واحد 170,000. يابا افتح، انت مو مصطفى الحجي، افتح لنا بث live خلينا نشوفه. ما يفتح. فاني دا اعيد واسقل بالفيديوهات اللي ناشرها مالتي. شلون عين قوية. يلا يقول لي ما تفتح ما تنزل شيء جديد على السناب شات. انزل شنو؟ صورة واحدة. نعم صورة، العفو، انزل صورة وهكذا. شو اسوي؟ لحظة وياي، انا من اشغل الانترنت. شوفوا هنا صار ازدحام. شوف واحد ضحى من اجل 4 سيارات وقفاهم، ما يقول اني وبرج باج طلع هذا، طلع سيارة بدون هورنات بدون صياح. بعد رجع هو وصل لهناك طبعا لهذيك الشجرة. بعد السيارات بعد شلون طلعوا وكلهم يفتحون لايتات بالنهار، وايضا شوف شلون تفاهم بدون هورنات، بدون ما يطلع باج يقول له اني ام فلان شيخ عشيره واني هيجي واذبح واصلخ واني سيارتي 2020 وانت شنو هذا. ماكو قانون نظام. بعد يجوز هذا الرجع، شوف هو بدائرة أمنية، بدائرة كلها بالتساوي، ماكو، كلها تندفن مصاليخ. كلنا نرجع طلعنا من نص الكسوف مال أمهاتنا، ماكو واحد من طلع من طين أمه، كلنا نص الكسوف. هذا باع هذا الآخر إجا أيضا وقفوله، باع وقفوله. شوف شلون هذا الحكي، هذا الكلام، هذا النظام والقانون والدستور والتفاهم. ايش قد تأخر؟ ربع ساعة ما تأخر، دقيقتين رجع وهكذا. وشوفوا العالم، الله لو أكون كلباني. شوف ماكو ناني ويلي. يلا بالجنة يابا، هاي الجنة. أبو خليل العراقي يابا، واحلى أبو خليل العراقي وحيدر أبو العباس والبصرة وأهل البصرة، البصرة وأهل البصرة. هاي كلها، هاي أني رغبتي أنا أسويها، هاي كلها أريد، ماكو واحد ما يعرف هاي شلون بالأهوار، بذيقار، الناصرية، يعني عمارة، بصرة، هيجي مجداف تاخذها وهكذا. شوف شلون حلو. نساء، رجال، شباب، شابات، تشوفون هاي اجره ومنا يمنى ويسرى ورياضة ويباوع وهذا. هاي الجنة. اليوم شنو رطوبة؟ طبعا رطوبة طوبة طوبة. طبعا يا هيجي ماكو هنا واحد يفيك اني فلان دولة، اني ماكو، كلها. ولد خير. هذا بس ياكل تمن يفقر علينا، هو فقر وياكل تمن يصير فقر في 10. ينشرش علينا بعد. هوش ايش بيكم باباتي؟ غير انا نعرفه، قاعد ولد القرية كل من يعرفه خيه. وي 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 يابا. طبعا خلينا نشغل سناب شات شات شات، ولكن بس صورة فقط، ما اخذ فيديو. قاموا يسوقون من عندي خواتي القحة. عليكم حرف الباء. لحظة كونوا وياي.